عايزك تزعل على المجموع اللي انت جايبه في ثانويه عامه ايا كان. لو كنت دخلت طب او هندسه او صيدله او الكلام ده كله مش هترتاح. لو كنت دخلت حقوق او اداب او تجاره او الكلام ده مش هترتاح. لو كنت او لسه قدامك فرصه ان انت تدخل معهد او معاهد فانت هترتاح جدا. بامانه انا عندي واحد صاحبي من اول ما دخل طب بدا يربي دقنه ويطول شعره، هالات سودا، ماشي يكلم نفسه وخلاص، هو تقريبا دلوقتي على وشك بسبب الاكتئاب. بس مش معنى كده ان كل اللي بيدخل طب كده، لا، بس هو يعني ايه، الدنيا مش سهله، مش وردي زي ما انت فاكر. ومعنى ان انت ما جبتش مجموع في ثانوي فمعنى كده انك مش هتقدر تكمل في طب خالص، يعني الكليات دي عايزه ناس تانية. ففكك برضو انت كمان يا ابني، لو انت زعلان انك تدخل تجاره او اداب او حقوق الدنيا دي، بص صدقني هم كلهم واحد. واوعى تفتكر برضو ان هي سهله، يعني الكليات دي مش سهله. انت هتدخل ممكن تلاقي نفسك بتدبلر وبتعيد ومحتاج تاخد كورسات وبتاع، والامتحاناتها بتبقى شويه صعبه. اوعى تقلل ابدا من اي كليه انت ممكن تدخلها، اوعى تفتكر انك تدخل الكليه هتطلع معيد فيها، لا، انت ممكن تعيد لكن مش تبقى معيد، فالدنيا مش زي ما انت فاكر. اما بقى لو انت بقى جايب 50 51 55 الكلام ده كله وخلاص مجموعك بيفيص ومش قدامك غير معاهد، فانا بامانه مش عايزك تزعل ابدا، بالعكس انت هتفرح، انت اكتر واحد هتتبسط من كل الناس التانيه. لان بتوع المعاهد دول اكتر ناس بتبسطوا. انت اصلا بتدخل بفلوسك اول حاجه، داخل تتبسط، كل اللي معاك في المعهد عايزين يتبسطوا، ما فيش حاجه اسمها يعني، بص انت هتدرس مثلا بنسبه 10% هتتبسط ب 90%. صحاب، خروجات، فسح، كافيتريات، تقديرات. يعني انا عايز اقول لك حتى لو ما رحتش الامتحانات هتلاقي نفسك جايب امتياز. هناك كل اي حد في معهد او التعليم الخاص ده بفلوس. بص طول ما انت بتدفع فلوس هتجيب تقديرات، تدفع اكتر تاخد تقدير اعلى، حتى لو ما ذاكرتش، حتى لو انت ما بتعرفش اصلا المعهد ده بيدرس ايه، مش مهم، طول ما انت فيه ودافع مصاريفك انت كده ناجح. فاوعى تزعل واوعى تقلل، لان انت ايا كانت الكليه اللي انت تدخلها فانت هتستلم شهاده. الشهاده دي ايا كانت الكليه اللي انت تدخلها او المعهد او اي حاجه، فالشهاده بنلفها وفي مكان واحد بس احنا كلنا عارفين بنحطه فين.